هاد النهار الدنيا مغيمة والشتا كطيح. انا هاد النهار باغا ندير بزاف د الحاجات، وهاد الجو كيخليك دير والو. صباح الخير، مبوقاوي يعني منفوخين وي، وجهي كامل منفوخ. يلا فقت غنشعل لكم الرينغ لايت حيت الدنيا هاد النهار شويه مظلمه. اليوم غادي دوزو معايا نهاري. ما عرفتش علاش ديما ملي كنجي نصور فيديو ديال الروتين اليومي ديالي ولا غدوزو معايا النهار كتكون لا فرونش طوالت. ما عرفتش علاش دابا عاوتاني لا فرونش طوالت وغادي نقطعها وصافي. دونك الخاتم كيسولوني عليه بزاف ديال البنات. الخاتم شريتو عند محل النقره. هاد الشكل تلقاوه عند محل النقره، كيعجبني حتى انا بزاف، عندي عزيز هاد الخاتم. و الضفر تهرس ليه، يسترس. عرفت واحد الاحساس ملي كيتهرس لك الضفر، كتحس بالبكيه مع الحقره. مع كنت كنحك مطيشه تهرس لي في الحكاكه. هادشي علاش اصلا كنكره انا نحك مطيشه ولا نحك. المهم هذا ماشي هو موضوعنا. نوض نفطر. بعدا قبل ما نوض نفطر غسلت وجهي وإدغاتيتو، حكيت سنيناتي بيان سور. كنغسل وجهي بسيتافيل. البنات اللي سولوني بشحال خديتو ب 140 درهم فيه 500 مليلتر. ايتبار بزاف. كنفضل انني ناخذ الكبيره لانني ناخذ الصغير ديال 90 درهم وصغيور، دونك هذا حسن. وكنإدغاتي بيان سور وجهي بنيفيا وصافي. ديجا مازال عندي واحد المشكل ديال لي بور عندي واسعين شويه ومازال كنقلب على شي حاجه. جو بونس لقيت واحد الحاجه غادي نبارطاجيها معكم الى صدقات لي. يلا خديتها وكنتسناها توصلني. دونك هادشي اللي كاين، هادشي اللي درت. وحكيت سناني اي دونتيفريس كنفطر كنحك به سناني. ويلا نوضو نفطرو تاو. طبعا قبل ما نوض نفطر نطيح عليه شويه الزر. كيعجبني نديرو حتى غير في الدار. ما عرفتش علاش، مي كنحس براسي افضل ملي كنديرو. ما عرفتش علاش كيعجبني نشوف راسي به مقاد وداكشي. حاجه اخرى دابا انا كندير لا روتين ديالي الصباحيه و ميم طون. شوفوا الفرق. و ميم طون كنسولكم الا بغيتو لا روتين ديال يدي، حيت شفت في لي كومونتير واحد البنيته بعيدا عن الضفر اللي تهرس بالحكاكه قالت لي ديري لنا لا روتين ديال يدك، كيفاش كنهتم بهم وكلشي. خليوها لي في لي كومونتير نديرها لكم، علاش لا. خليوها لي في لي كومونتير نوريكم كيفاش كنبرد ضفاري، حيت كيعجبوني انا يجيو هكا دايرين. المهم كلشي نبارطاجي معكم كلشي. واصلا هاد النهار لقيتوني خارجه باغا نشري لي فيرني، حيت لي فيرني ديالي كلهم تسالاو وكنت ديك النهار باغا نشريهم وفي لوماك لقيتهم اللي في المول ساده كيصلحوها. ورجعت المره الثانيه ولقيتها مازال ساده. دونك غنمشي هاد النهار ديال السعاده نشوف واش حالنا. الله تكون حالنا. صافي درت التنت، طيحت عليا السر ويلا نوضو نفطر. درت ونجمع بيتي، عرفتو كي داير طعمه كبرى. نجمعو و ابخي غادي نصور واحد الفيديو ونصور واحد لوك ميكاب الانستغرام. اجي شوفوا الانستغرام ديالي ديما كنخليه في الديسكريبشن بوكس، وبغيتو غنخلي لكم حتى هنايا. غادي نحط فيه واحد الفيديو واحد الفيديو ديال ميكاب توتو. وصلنا تشوفوا منين غادي نديرو به. غادي نخرج لبرا وصافي. لبست حوايجي خارجين وما تغداو. انا ما تغديتش معاهم حيت فطرت مزيان دونك ما قدرتش نتغدى. المهم لبست حوايجي، بدلت حوايجي، ما بقيتش لابسه نفس الشيء حيت شويه الجو بارد. ماشي شويه الجو بارد، الجو بارد الشتا دونك ما يمكنش نخرج بكابيوشون. دونك فوالا يلا نخرج.
صافي لي زامي. شوفوا ما ديوش هاد التشاكيكه وشوفوا التشوكل كيحس. بغيت زعما نديرو مزير مي فريمون قنطني. هاد الكولي واسع حسن. ما عجبنيش مزير. المهم عذبني. صافي نحيدو. الله اخر نديرو مزير. المهم يلا جينا للدار نوريكم شنو خديت. شريت شي حاجات مشات في الطريق. المهم خديت شي حاجات وتخيلوا انني مازال بالعشاء فيا الموت الجوع ومازال بلا غدا بلوتو. انا دايخه الجوع طلع لي للدماغ. مازال بالجوع مازال ما تغديتش. عاد نوض نتغدى نوريكم بعدا شنو خديت ونمشي نتغدى. خديت جين وخديت دي زيسبا وخديت دي فيرني زوينين. واخيرا حلت فلوغ حقا مشينا غير للمول برج فاس. ما مشيناش للسعاده حيت الشتا كطيح ما يمكنناش نتسراو في السعاده. الشتا غنفزقو هذا دونك قلنا اننا نمشيو لبرج فاس. بون نبدا لكم بلي فيرني. انا لي فيرني د فلوغ شحال نقول فيرني د فلوغ هما احسن وحدين جربت جولدن روز جربت ديال باستيل. المهم جربت دمينيسو حالتهم جربت بزاف وما كيعجبونيش. جربت بزاف وما عجبونيش. فلوغ زوينين بزاف ما كيتقشروش وكيبقاو مده طويله في الطفار. وعلى داكشي ما خديت حتى شي فيرني تسنيت فلوغ حتى حلات. ان شاء الله مازال غادي نزيد واحد اخرين حيت كاع لي فيرني اللي عندي شي بس شي سالا شي تهرس شي ضاع. دونك خاصني نشري لي فيرني. خديت 4 ديال لي كولور. خديت نوريكم. خديت لو روج هذا زوين بزاف هو اللي دايره لا ريفيرونس صفر. شوفوا كاع لي ريفيرونس كاع لي ريفيرونس غادي نكتبهم لكم هنايا غتلقاوهم هنا. دونك هذا لو روج كيعجبني بزاف هو اللي دايره هانتوما. وهذا حتى هذا كيحمق. هذا حتى اللي عاود تخديتو حتى هذا كيجي زوين بزاف كيجي ناتوريل. خديت هذا حتى هو زوين حتى هو ناتوريل. انا يا دي كولور ناتوريل يا الحمر. there is no between. ما كاينش بين وبين يا هكا يا هكا. المهم وهذا حتى هو كيجي زوين بزاف. وبعد مرات كناخذ شي لون كنقول نبدل كندم وما كنديرهمش. دونك يا طبيعي يا احمر. وهذا اش غادي نقول لكم هاد لاكولور كنحماق عليها كنموت عليها وتنديرها شي نهار ونوريها لكم. هي هادي كتجي كنشرح لكم كتجي بحال جال نيشان. هذه زوينه بزاف بزاف بزاف. كديروا 2 كوش منها ولا ماكسيموم 3 كوش كتجي كتحمق. منين غنديرها غنوريها لكم. لا ريفيرونس 412. المهم كاع لا ريفيرونس ديال لي فيرني اللي خديت غادي نخليهم لكم هنايا. دايرين 25 درهم الوحده. دونك 3 بهم خديتهم ب 100 خديتهم 100 درهم. شو بغيت نقول لكم ولكن زوينين. وكاينين حتى ديال 35 درهم. ما انا هاد لي كولور اللي كيعجبوني هما اللي عجبوني المهم. ودابا غادي ندوزو شنو خديت اخر من ستخادي. خديت جين زرق. واش محمق؟ واش نتوما حماق ناخذ جين ماشي زرق؟ ما يمكنش خصني ناخذو زرق. شوف شحال وانا كنقلب على جين ماشي زرق في الاخر خديتو زرق. ما لقيتش واللونات الاخرى ما عجبونيش. ما عرفتش علاش كنرتاح غير في الزرق. يعني خديت هذا ها هو قلت لكم الصدفه ديالو باش يبان لكم. شوفوا لا كاليتي ديالو كتحمق. اصلا لي جين ديال ستخادي معروفين بلا كاليتي ديالهم. بنات فاس الا بغيتو تعرفوا فين ستخادي فاروس جايه حدا الولايه. درب اللي لاصق في الولايه كتدخلوا معاه كتبقاو غادي النيشان كتشوفوها على يديكم شمال. دونك ها هو بحال ديما زرق عاوتاني طيود وصافي. كيجي من تحت فيه هاد اللعيبات هادو وصافي من اللور. شوف خديتو ب 300 درهم 299 هو. والطفل مهرس. اوف هاد الطفل خصني نبقى ندير له هكا. المهم ها هو زوين بزاف فريمون زوين بزاف. و لي زيسبا حمقوني حتى هما. ها هما نشرح لكم البلان ديال زيسبا كيفاش تنوريها لكم بعدا. ها هي الناس اللي كيعرفوني عارفيني انا كنحماق على شي حاجه سميتها لي زيسبا ولا اي حاجه الرجلين. كنحماق على داكشي اللي كيتشرى للرجلين صبابط بديلات اي حاجه كنحماق عليهم.
ها هو شوفوا شحال زوينين، شوفوا لي كولور ديالها شحال زوينين. هادي سيدي انا كنت باغا ايرفورس، تكونوا شايفين الايرفورس فيها هاد كاين واحد الايرفورس فيها هاد الكولور هادي كانت لبست بزاف، واخا هكاك عجباني، واخا لبسوها بزاف الناس عجباني. كنت باغاها اوريجينال وجاتني شويه قاصحه ناخذها اوريجينال، قلت حتى من بعد تنجمع لها فلوسها. وما بغيتش ناخذها، ما بغيتش ناخذ الكوبي. انا ملي كناخذ مثلا شي مارك لي معروفه وكناخذ الكوبي ديالها ولا دوزيام شوا كل واحد كيف يقول لها، كنحس راسي بحال كنكذب على راسي، بحال كنتفلى على راسي. يا ناخذ اوريجينال يا ناخذ مثلا سترادي بيرشكا بولان شي حاجه بحال هكا. اما ناخذ نايك وهي مدلحه ما عرفتش، كنحس براسي كنكذب على راسي. دونك شوفوا شحال زوينه. وهذه تقريبا نفس الشكل ديال الايرفورس ونفس لي كولور. حمقاتني فنه. هذه حتى هي بشحال؟ فوالا حتى هي 300. ها هي 299 وانا 299 399 ما كنحسبش ديك الدرهم اللي كتبقى. المهم هذه 300 والاخر 300 ولا فيرني راه قلت لكم حتى هما الثمن ديالهم. مي هذه راه حمقاتني. عاد بغيت ناخذ الجين وهاد لي زيسبا شي حاجه من الفوق تكون في شي كولور من هاد لي كولور اللي فيها. ما كرهتش الصراحه في هاد لا كولور هادي، حيت هي اكثر كولور ما كايناش بزاف هنا. عرفتوا لي زيسبا كيبانوا كبار شوفوا قداش كيبانوا وهما راه 37. ما عرفتش علاش كيبانوا قد العجب، كيبانوا قد الباطو. ايوا صافي هادشي اللي خديت. ودابا غادي نوض نتغدى وخاصه شي تخربيقه. حتى نتوما معايا تشوفوني شنو غنصاوب باستيشو وغنصاوب كوكيزه كبيره. راه كنت ديجا صاوبتها في لا فيديو معاكم، واحد لا فيديو اكبر كوكيزه. غنخلي لكم اللين في الديسكريبشن بوكس وكا بغيتو تدخلوا تشوفوا ديك الكوكيزه كي كنصاوبها كتجي بنينه. دونك وصافي نوض نصاوب دابا داكشي، نوض نتغدى بعدا ونوض نصاوب داكشي وهانتوما معايا. لي زامي عرفتو عييت بزاف لواحد الدرجه ما تتخيلوهاش. ما قدرت نصور لكم حتى شي حاجه. شفتوا ديك اللقطه ديال باستيشو اللي صورت لكم وبزز ما قدرت نصور والو. عييت هاد النهار بزاف. درت بزاف ديال الحوايج، درت بزاف وسطنا، خرجنا وجينا درنا بزاف د الحاجات. صاوبنا ليكيش وصاوبنا لانام وصاوبنا كيكات وصاوبت انا العشاء. ماشي اللي قلت لكم صاوبنا على حساب بسبب واحد السبب، زعما ماشي باش ناكلوه كلنا باش ناكلوه كله. وصافي حاجه اخرى خديتها قبيله، عرفتوا راه كنهضر بالسيف يسمحوا لي نسيت ما وريتكمش قبيله. هاد الشميعه خديتها من كارفور، حتى جابتها لي ماما قالت لي ماما واش وريتهم الشميعه اللي خديتها من كارفور؟ قلت لها والله الا نسيتها. بون خديت هاد الشميعه هادي ريحتها كتحمق، عرفتوا فريمون ريحتها واعره. كانوا بزاف، كانوا شي 4 ديال النواع، مي هذه هي احسن وحده. الاخرين ما عجبتنيش ريحتهم. ريحتها فنه. دايره 10 دراهم من كارفور. راكم غتلقاوها في كارفور. كاين بزاف د الشكلات، مي هذه اكثر وحده عجبتني. كنهضر معكم كنشمو ميكاب مازال ما مسحتوش، عاد غادي نوض نمسحو. ونغسل وجهي ونحك سنيناتي ونطيح الناس دونك فوالا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. هادشي اللي درت هاد النهار. كنتمنى يعجبكم الفيديو. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لايك وتابوناو في لاشين، ونشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.